لا تعض، والله العظيم. يا ابطال. المهم، هلا والله شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ شو مسوي وياكم؟ اني كرم هيثم و طلال. طلال. وخالد. يلا، من وين طلال؟ هو كويتي بس هم اصله من جده، عراق. هو التمين. بالضبط، من سوريا. من سوريا بس هم اصله من جده، عراق. بس المشكلة وين؟ اثنيناتهم شوية لهجتهم العراقية ما يعرفون كلمات، فاليوم راح اختبر مالتهم ال Iraqi slang، بين قوسين، هيك نسميها، مو؟ Iraqi slang. Iraqi slang. عادي. مستعدين. اول كلمة شنو معناها؟ يلا، ولا الضلوع. هاي حكيتها انا بفيديو قديم ويا بنيه. ضلع. طلع ضلوع. اي صح، شفتها واحدة من الفيديوهات، اللي هو مثل اخوي او شغله كذي. يا my bro او my bro. او اخوي وهيجي. ضلع الضلوع هاي بين الشباب دائما يستخدموها. تعرفوا ضلع الضلوع؟ اكيد. اكيد. والله تدري. اكيد تعرف ضلع الضلوع. اغاتي. اغاتي. كلمة ثانية هي اغاتي. معناها شلونك اغاتي؟ اي. Hello, darkness, my old friend. بالضبط، بس شنو معناها؟ مثل حبيب، مو حبيبي. لا، مثل سيدي، سيدتي. شلونك اغاتي؟ شلونك اغاتي؟ بس ما استخدم شلونك اغاتي هواي، بس okay، يعني هو هيك شيء. انت انت اكيد تعرف، كلنا تعرف. وبعد شنو عندنا؟ كلاوجي. كلاوتشي، اي كلاوتشي اعرفها، مثل نصاب او شغله كذي. بالضبط. حلو. جديدة، اجنبية يا زلمه. كلاوجي، ما تعرفه؟ كلاوجي. كلاوتشي. نصاب او فد شيء هيك، يعني يلعب على الناس بين قوسين. مالك چارة. مالك چارة؟ ايوه. مالك عذر؟ تجي هيك تقريبا. إيه. مالك چارة، انت مالك چارة، يعني انت مالك، اذا انت بعد ما يفيد وياك اي شيء. هيك شيء. مالك چارة، مالك مقطوع الامل منه. مقطوع الامل من شوف، بعض. شوف. بعض. I am the one, the way your son don't need a gun. العربي، العربي هيك رزتك، مقطوع الامل منه. بعد كنا زنقين، كلمة عراقية. زنقين؟ زنقين. يعني مع فلوس واجد او هيك شيء. صحيح. والله جد؟ زنقين. عندكم نفس الشيء؟ نفس الشيء. والله؟ لا، عراقية. عراقية، عراقية. زنقين صايب معاه فلوس هواية بين قوسين. بعد شنو عندنا؟ كلمة ثانية، darling. لا، darling هاي اجنبية، هاي اجنبية. فرنسي هذا، مو عراقي واحد. darling هي مو كلمة، هي أكلة. اكله. هسه اجاوبكم صورتها بس بين ما تحسروها، يعني شنو هي. هي حلويات كلش طيبة. انا darling. ضايقها بس ما كنت اعرف شنو اسمها. لا، انا مع الاكل بس اكل. بس أكل، ما اعرف الأسامي. زنقين. زنقين. بالضبط. والله شنو الكلمة الثانية عندنا؟ ايش قد طرن؟ ايش قد طرن؟ اي، هاي مو كلمة، هاي كلمتين، ايش قد وطرن. ايش قد وطرن، مثل اهبل او شغله كذي. بالضبط. حلو. ايش قد طرن، ايش قد اهبل. ايش قد اهبل. ايش قد هيك، تعرفها؟ لا. فيديو. فيدوم، فيدوم بالالماني فيدوم. بعد شنو عندنا هنا؟ تتلوق. تتلوق. الكلمة الأخيرة تتلوق، إي. تتلوق. يا تتسحسن يا بطيء او هيك شيء. تتلوق يعني مثل تتكاسل. تتكاسل؟ لا، مو تتكاسل. تتلوق، عندك فد اقتراح ثاني؟ تتلوق. تتلوق مثل عندنا واحدة متابايتها في الشغل. حلو. تقعد يم مثل ادم، تقعد هيجي تتلوق بين قوسين على مود تحصل فلوس هواية. Okay. شلون؟ شو نسميها؟ مو تتمصلح. تحوص. مو تتمصلح بس. تتحرش. تتحرش. تتدلع. تتدلع بين إيه. قوسين، اي. Okay. تتلوق، او مثل واحد عنده فلوس هواية تروح تتلوق له على مود تركب وياه بالسيارة. بين قوسين هيجي. والله زين، كلمات جديدة. كلمات جديدة. نباتشات. تتلوق، بالضبط. Nice one. Nice. هذا عندنا المطفي الثاني. So نهاية الفيديو، يوم جديد، فيديو جديد. شكرا كل واحد يشوف، لا تنسون ال like وال subscribe، وهنا تشوفون فيديو ثاني وفيديو ثالث، وهنا تسوون subscribe تقريبا و tschüss، auf Wiedersehen، auf adios، مع السلامة.